عندما تجرحنا الأيام، برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر، دائما أقرب. ماشي في حياتي ونشوف القدام، عمري ما ريحت في يوم حسبتها مع راسي، ونهار وليت لهدوك الايام لقيت روحي داير عفايس وناسي، ونهار وليت لهدوك الايام لقيت روحي داير عفايس وناسي. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي كلمة يا بابا. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك عطيتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي كلمة يا بابا. بنتي سمحيلي على دوك الايامات، في قلبك يا كنت ميت وانا في الحياة، وحكايتي معاك هذا وين بدا، اللي كان في الماضي يبقى ذكريات، وحكايتي معاك هذا وين بدا، اللي كان في الماضي يبقى ذكريات. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك حطيتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي كلمة يا بابا. بعيد عليا هذا شحال، دنيا بلا بيك عطيتها صعيبة، ما جات في بالك عليا تسال، تسمع من فمي كلمة يا بابا. راوية لازم نروح، خصك دراهم. ما خصونيش دراهم، خصني تعطيني شوية من وقتك، انا مرتك. راوية بلاصة تاع خدمة هادي non؟ انت اللي وصلتني، ما عنديش وين نهضر معاك à part المطار. هي ما كاين حتى problème، c'est juste un cadeau. وسمحي لي encore une fois. اسمع، هيا بقى على خير، يعطيك الصحة. حبيتي ولا كرهتي، انا هي يماك وانا هي اللي نحكم، فهمتي؟ علاش واش درت؟ لقى معايا وصلني. شنو كديري؟ لا لا والله ما خصنا والو. واه مليح. انا مليح الحمد لله. وفا راهي معاك؟ وفا يا قدامي. فوتي هاي معاك. Oui بابا. Ça va؟ الحمد لله. خرجي ماماك روحو تدورو مانيش عارف. لا لا ما تحبش تخرج، لازم تخرج غير معاك. ياك انا عندي يومين ولا ثلاثة ونجي. صح. ايه صح. باي. الخدمة واقيلا. الخدمة. حال شباب اليوم. شباب. تحب نروحو ناكلو vite fait قبل ما نوجدو روحنا؟ يلا يلا يلا. ايه لالا، وعلاش قلتي له ما تحبش تخرج غير معاك؟ باش يجي. توحشتيه؟ Non، سكارة فيها بلا برك. وعندو بزاف ما جاش. من داك لازم تخمي، هادي عيطولها la tactique تاع وفاء. بصح ماما من داك لازم تكوني شوية حليه، parce que النية ديالك ما رايحة تديك حتى بلاصة. والله مني صح، قولي بيناتنا توحشيش باباك؟ كنت راح تكملي شغلك؟ لا لا. اما انا راح نكمل شغلي. شحال يعيي هذا رياض، يقعد غير يعيط. التليفون déchargé لي غير من les appels تاعو. كملتي خلاص؟ ايه قالي غير شوية نكمل يما. واش بيكي؟ كان والو، ما كان والو، غير الدوخه برك شوية خفيفة. صحيح mais c'est pas normal، كثرت بزاف عليك الدوخه هاد الايامات. من التعب هذا ما كان، كنت تجوز تروح. Oui ما لازم نديك للسبيطار. علاش نروح للسبيطار؟ دوخه خفيفة وخلاص. يما انت روحي تريحي، انا نكمل كلش ونجي لعندك. انا عييت من قايد قايد قايد، عييت، انا جيت باش نعاونك. لا لا يما روحي تريحي، انا غير نكمل نجي لعندك. هيا. هاي صح بنتي، هاي صح صح. اليوم ساعة ونش داكاي حتى ما قدرت نفهمها. شكون تاني فاتح؟ الو. الو، انا نسمع فيك. وين ça va؟ قولوا الحمد لله. واش حيكون بيني؟ عييت قرايه بزاف، لا غير كرهت في الدار. عبالك خرجوا ماذا بيا. OK، نوجد روحي نعاود لك. Merci، à toute. Yes، هيا، ما كاش قرايه. راك جايبها يا خويا. انا والله جريت جريت، ما كاين والو. واش خصك؟ عندك دار يا اخي. يعني بالي عندي دار، بصح ماذا بيا un projet هكذا انسان يبوجي بيه شويه، يطلع روحو شويه كان برك. راه عندك projet؟ لا لا. واش projet اللي عندي؟ Les machines à laver. آه، machine à laver هذيك حاجة واحدة اخرى. كيما حاجة واحدة اخرى؟ كملتو؟ انا معاه. كي تكملوا ساهل. بصح بزاف عبله. مرحبا بكم مرة في حياتي quand même. نجاوب. هربتوا علينا؟ Non. وكيفاش حنا لداخل وانتم هنايا؟ كي شغل ماكوش معانا. هي صح، وجاب لي ربيع يهضروا في الخدمه. لا لا حمدي، اليوم جينا نخطبوا، ما نهضروش على الخدمه. Sans protocole يرحم باباك، parce que انا نقصروا برك، هذا ما كان. Sans protocole. هيا تفضلوا. هيا جوز. هيا صحيح. انت ما تنوضش؟ دوك نجي يما، عندي un appel urgent، دوك نكملو ونلحق. S'il te plaît رمزي، ما تبهدلنيش. إيه خلاص يما، روحي يا مراح الحقيهم. هيا مبروك علينا ناس. مبروك عليك. يسلمك. مبروك بنتي. يسلمك بابا. سلمي على خالك. مبروك عليك. يسلمك خالو. وتولويله والله. لا. مبروك عليك بنتي. يسلمك. ربي يزيد يسعدك. يعيشك، امين. مبروك علينا خالد. يسلمك، مبروك علينا. ريح. Ça va؟ Ça va. كلشي مبروك علينا. حالة لا كيف يعني، خايف تدخلك في dépression. حتى خلاص عليا هكا، mais ما نكذبش عليك عييت. اسمعي، ما لازمش تفشلي الدنيا. عبالي، merci beaucoup، t'es le seul ami نكون معاه à l'aise. C'est pour ça راني معاك. واش خصك قولي، ما تكسريش راسك كاع. ما عبالك شنو. ماما وبابا عايشين معايا، mais ما نحسهمش كاع يحسوا بيا، بانوا لي بعاد، ما يسقسوا عليا، ما يحوسوا عليا، incroyable. لا غالبة ديال الدنيا. علاش ما تعمرش وقتك بالقرايه؟ لا واش رايك، عندي une très bonne idée. اللي هي؟ نروح انا وانت نديرو sport، تنحي على خاطرك d'un côté، تنسى هذا التقلق اللي حاكمك، de l'autre côté تنسى شوية هموم الدنيا، ما تريلاكسي شوية. عجبتني هذه، bonne idée. واش سلوى؟ Ça va. ورا عليك. قلت له يروح باش نبقاو à l'aise. S'il te plaît رمزي، غلق la pharmacie ولحقني لل dépôt. غير خير. Bon رمزي، شوف واش لقيت هنا. دوا تاع l'estomac. وهذا واش يدير هنا؟ وين لقيتي هادي؟ لقيتو هنايا، وكي كونفيرميت في ال registre عرفت باللي هذا الدواء جاي من برا وما يكون غير علي. ايه فهمت. C'est-à-dire هذا يجيب دواء من برا interdit، ويعمرو هنايا في ال boîte تاعنا ويبيعو sans ordonnance. رمزي لازم تحاوزو. Bien sûr نحاوزو، كاينه enquête راهي تمشي، لازم نسلك روحي من هاد الحكاية انا. واش بيك مقلق؟ شي اللي راه صاري فيا قليل انا. على بالي ماشي سهلة. معليش جيبي حوايجك نوصلك، راه عليك الحال. D'accord. Entre. رزنو فيك لتحت ولا ما حبيتيش؟ معليش ما عندي شوية خدمة ولازم نكملها. صح قولي لي، كاين كاش وحده عاقلة نهار الخطوبة نتاعها تجي تغرق في وسط les dossiers؟ نقول لك صحيح ما راني شوية مقلقة. مناش كانت؟ رمزي حسيتو شغل ما فرحش كامل بهاد الخطبة. هذا ما كان. علاش واش كاين؟ Non هدرت معايا وردها وقالت لي ما ديروش عليه، وانت تعرفي الحكاية جاب لي ربي. حتى هو ديك الضربة تبدل كامل. خلاص نحبطو، انا ما نحطش لا حتى تحبطك. OK خلاص راني جاية. هيا انا نسناو فيك. رمزي وين كنت؟ لازم نجوز la pharmacie. على بالك شحال الساعة؟ انا تبعتش كاع الساعة. بهدلتنا مع الناس على بالك. علاش واش درت انايا؟ واش درت؟ ما على بالكش واش درت؟ كي رحنا للدار قاعد حاكمك وانا تقول طاح عليك غضب الله، ما تلكاش واحد ولا ما فهمتش انايا. واش بيك؟ حمدي علاك تعيط، واش صرا؟ انا عيط على خاطر وليدك يقلق. صح فهمني انا واش درت؟ مازال تزيد تحل في فمك وتقول واش درت. خلاص حمدي اطلع ترقد وكان نهضر معاه. شوف نقول لك زوج كلمات، فايزه تتزوج بها، فهمت؟ يا اخي فهمتك رمزي، ان شاء الله تدي لي حبها قلبك، خليه هو يهضر كيما يحب هو. بصح شنو يدير هكذا؟ مش على باباك، ما تعرفوش كلمتو هي اللي تجوز. هيا وليدي هيا هيا. حلو تمرين صفحة 62. دنيا دنيا تفضلي معايا، خلي دوزانك، روحي معايا. دنيا واش راكي بنتي؟ الحمد لله. تحبي نحكيو شوية اليوم؟ واش عندك تقولي لي؟ ما عندي حتى حاجة. شوفي دنيا، في هذا المكتب السر الطبي، c'est le secret médical، حاجة ما حتخرج، تقدري تقولي لي كلش. ما كاش واش يخرج، كاين والو. ما كاين حتى واحد يديرونجيك في l'école؟ لا لا. ومع ta famille؟ ساكنة مع ماما وبابا، عايشين tranquille. عايشه مع خواتاتك، خوتك، bien معاهم؟ لا لا وحدي. كيفاش مع باباك وماماك؟ كاين والو دكتور، عايشين très bien. ما كان حتى حاجة معاهم؟ والو. شوفي دنيا، بابي دايما مفتوح لك، تحتاجي اي حاجة روحي ليا. يعطيك الصحة، merci beaucoup. مزيان، ما تنسايش نتكل عليك. سكت. صح. دوكا هذا دوكا ما يفهمش. أنا نعيط لك ماكش تريبوندي. مانيش حابة نهضر معاك. وعلاش ماكش حابة تهضري معايا؟ سقسي روحك. عابك بلي ما نحبش les devinettes من الاخر. واش كاين؟ واش كاين بينك وبين سلمى؟ سلمى بنت عمتي. رياض، ما قلتلكش واش تكون لك سلمى، قلت لك واش كاين بينك وبينها. قلت لك سلمى بنت عمتي متربيه معايا ملي كنت صغير، وما كاين والو بيني وبينها، وما راح يكون والو بيناتنا، وهاد الغيرة الزايدة ما عندها حتى معنى. شكون اللي قالك بلي نغير؟ ما لعاش كي زحفانه. Parce que ما نحبش الخيانة. À ce point غالي على قلبك. راك تحلم. صح بالك راني نحلم، بصح على بالي بلي كاين عفسه في قلبك من جهتي. صح دوكا خليني نخدم. L'exercice هذا نكوريجيو نهار الحد ان شاء الله، ونديرو la synthèse تاع le cours. كي تكملوا vous êtes libres. يعطيكم الصحة. نيتك مازالك قاعدة، نوضي نطبقوا. صبري المدوزين. هيا attends صبري. دار العشاق. عرفتها والله عرفتها، راح يروحوا كيف كيف. مادام تلعب تحت الطابله وانا نقول علاه ديما تجي الاولى. هذا وين فقتي؟ صح تبان عاقلة، ما فينا مون فاتتك وداتهولك. معليش تسكتي انت شوية، تعرفي غير تزيدي على العبد. كل ما يخلصوهاش ما يسميونيش سميرة. c'est obligé سميرة، بالك تسكتي عليهم. والله غير لا نفضحهم. Voilà. Donc je vais appeler Khaled. Oui, عفاف. Salut Khaled. Ça va? Ça va ça va. مازال كي نكون معول نجي نقول لك. خي عندك دراهم؟ تعرفني ما نحبش نتوشي دراهم الدنيا اللي في ال compte. ايه واش عليه واش عليه، تجبدي منهم بعد كي نجينا نعوضهم. دايوغ شكون قال لك عيطت لك على جال الدراهم؟ توحشناك خالد، وقتاش تجي؟ مازال يا عفاف عندي خدمة، مازال باش نجي، كي نكون جاي راني نقول لك. OK OK. خالد واش راك مخبي خالد؟ Oui خالد. Oui ça va؟ لاباس؟ فري مليحة؟ بخير. توحشتك. كاع توحشناك. ما خصكم والو؟ ما خصنا والو، خصيتنا انت. جوزي لي وفا. ما كانش خرجت. D'accord. بقى على خير. Bye. سيني غير هادو. ماما كنت نهضر مع باباك، كان يسقسي عليك. دوك شوية نعيط له. توحشتي باباك؟ مادامو مليح معايا يدير لي ويشري لي كاع واش نحب، علاش ما نتوحشوش؟ زيد هادي صح. سلمك. الخير عليكم. مساء الخير. نعم تفضلي. رمزي وهنا. يما مساء الخير. خير ما جابك. كيفاش خير ما جابني؟ الشي كامل اللي صرا. يما présenter لك سلوى، l'assistante ديالي وتقرا عندي. الله يبارك، معرفة خير. متشرفين. كي خرجت الصباح ما شفتكش وعيطت لك في التليفون ما كنتش ت répondi، على هذيك تقلقت. سمحوا لي انا خليكم. صح سلوى، دوك نجي. D'accord. على بالي ما حبيتنيش نهضر قدامها. هذه هي الطفلة اللي ما حبيتش تدي بنت عمتك على جالها. هذه هي يا دراي، ما عجباتك؟ مليحة، باينة واقله. الحمد لله، de toute façon مانيش ن imaginer في روحي مع واحد اخرى. على بالي يا وليدي. فايزه خليها ليا. هبلتني فايزه، les appels، les messages، هيا نفطروا هيا نتعشاو بزاف. حتى انت الله يعطينا رضاك، ماكش ساهل. خي قلت لك اصبر، انا حبيت هي تحبس الخطبة هكذا باباك ما يزعفش علينا. ولو كان هي ما تبطلش؟ شي اللي راك ديروا فيها، ها ماشي غير تكره تهرب. انا دوكا ما نشدكش، روح كمل خدمتك. ومن بعد سلوى. واش يرفض؟ انا مقبل قفل عليا، يبان مشغول. بالك ولا دخلت عليه مدام عبله. حقا حكى لها ولا مازال؟ ما على باليش، كي تجي العشاء نسقسيه. هاد الخطرة تبقى بزاف. 3 ايام ولا 4 برك. هاني نشوف بلي هاد الخدمة راح تديك علينا. حتى حاجة ما تديني عليكم عبله. ماشي واش راني نشوف. واش راني ندير على جالهم؟ على جال كتير من البنات باش تكونوا à l'aise. هيا bye. ربي يسهل. نالو. صباح الخير. Ça va؟ واش كديري؟ كنت نخمل في la chambre تاعي، هذا وين قعدت. راكي شاطرة اليوم. قولي لي نقدر نشوفك العشية؟ Non désolée، impossible اليوم، خلي غدوه. راكي تفشي عليا ولا شنو؟ ما فهمتش. ما راني نتفشش ما والو، قلت لك خلي الغدوه. خلاص دوك نخمم ونقول لك. OK bye. خليني نخمم. واش يدير بنتي العزيزة؟ كنت نخمل في la chambre غدا ونقعد. وهاد الكتاب اش راهم يديرو هنايا؟ بنتك العزيزة décidات تكمل قرايتها هاد العام. يا عمري شحال فرحتيني، هذا اليوم كنت نستنى فيه، وحاجه ما خصاتك يا اخي، باباك موفر لك كل شيء. الحمد لله يا ربي. الحمد لله. حقا بابا كيجي اليوم؟ مليح. خلاص دوك والف مرتو العزيزة. والفنا. يا ستونا باباك لو كان يسمع على قرايتك شحال يفرح يا عمري. بنتك a vraiment besoin de séances psychologiques. بنتي ماهيش مهبوله. Malheureusement حنايا كاع نشوفوا لي يروح psychologue مريض مجنون. ما نعرف كيفاش راح يصرالي، ما نقدرش نصبر بلا بيك على بالك وفاء. دير واش وعدني خالد. ما تقلقيش. نقصينا شوية من الخوف تاعك، حبتنا نبصيو. كيفاش كي حبتني ما نتقلقش؟ كيفاش حبتني ما تقلقش؟ اسكتي اسكتي. عندما تجرحنا الأيام، برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر دائما أقرب.